بونجور. هنكفي اليوم بالاكسبليكاسيون تاع الشابيتر 10 longueur page 168. بدنا نحكي عن فكرة l'opération entre des longueurs. Pour faire une opération entre des longueurs, il est plus facile d'exprimer ces longueurs en même unité puis faire l'opération. يعني أنا إذا كان في عندي أكثر من longueur، هاد اللونجور عندهم unité différente. مثلا exemple متر، décimètre، centimètre، 4,2 متر، 3 décimètres و 1 سنتيمتر، وفي بيناتهم اوبيراسيون بدي اجمعهم بدي نقصهم اكسترا. الاسهل اني شو اعمل؟ كل هودي النمبر حولهم لنفس اليونيتي، يعني يا كلهم اعملهم متر يا كلهم ديسيمتر يا كلهم سنتيمتر. هون شو عملنا؟ حوليهم كلهم لسنتيمتر. بيرجع الخطوه اللي بعدها بحل الاوبيراسيون. يعني اول شيء بحول اليونيتي كلها ل ميم يونيتي، برجع بعمل اوبيراسيون، حولناها بنعمل اوبيراسيون بصير عندي الاديسيون اسهل بكتير. هاي بالنسبه للاديسيون او بالنسبه للاوبيراسيون انتر لي لونغور. طيب اذا ما نعمل كومباريزون بيناتهم، يعني بدي قارنهم مين اكبر مين اصغر، شو بعمل؟ pour comparer plusieurs longueurs on exprime toutes ces longueurs en une même unité et on compare les nombres obtenus. كمان هون نفس الشيء لحتى اعمل كومباريزون لا لونجور. اول خطوه المفروض اعملها انه هذا اللونجور اللي عندي اياهم كمان حولهم لميم يونيتي، ارجع اعمل لهم كومباريزون، هيك بصير في عندي الكومباريزون بيناتهم اسهل بكتير. يعني انا لحتى اعمل اوبيراسيون بدي احولهم لنفس اليونيتي، واذا بدي اعمل كومباريزون بيناتهم كمان المفروض حولهم لنفس اليونيتي. هلا بدنا نحكي عن شيء اسمه milieu point milieu d'un segment بالpage 169. Le milieu d'un segment et le point du segment à égale distance de deux extrémités. يعني هي البوان بتكون موجودة على مسافة نفس المسافة من الاكستريميتي لهيدا السيجمون. مثلا عندنا الA B سيجمون، الاكستريميتي اللي له A و B. البوان ميليو هي بوان بتكون موجودة بالنص على السيجمون، بعيدة عن الA قد ما بعيدة عن الB، يعني عن النص اللي له. هاي بنسميها بوان ميليو. يعني إذا الA B اللونجور اللي له 5 سنتيمتر، المفروض يكون الA I قد الI B إيجال 2,5 سنتيمتر، نص ال 5 سنتيمتر. هون بقدر أقول إنه I est le milieu de AB. Remarque, عم بيقول لي sur une règle graduée la distance entre deux longs traits consécutifs est 1 cm. هاي بنعرفها، يعني اثنين long traits مثل ال1 هون المرقمين وال2 هي 1 سم المسافة بيناتهم. La distance entre deux courts traits consécutifs est 1 mm. أما هون اثنين كور تري هون تري صغار، الديستانس بيناتهم اللي هو صغار هي بتطلع 1 ملم. عم بقول لي pour comparer deux longueurs sans les mesures بدون ما نقيسهم on se sert d'un compas. La longueur qui nécessite une plus grande ouverture de compas est la plus grande. يعني لحتى نعمل اثنين كومباريزون لاثنين سيجمون من دون ما نقيسهم نعرف الميزور اللي لهم او اللونجور اللي لهم، نجي بنستخدم كومبا. السيجمون اللي بيكون في عنده اوفرتور اكبر بيكون هو لو بلو لونج، بيكون هو السيجمون الاطول.